ربي يحفظك مولانا، مولانا يديمك ويعزك ويعطيك الصحة والعافية والتوفيق إن شاء الله مولانا. السادة شيوخنا الأجلاء. مولانا تفضل. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم كان هي وسادتها جاية لاخوتها، اخوتهم شعب، احنا وياكم واحد، والطرفين اولادك، وانا مخليها بخانتك، اللي يرضيك انا حاضر بيه. لا والله انا واهل بغداد عمامي جايين ويانا هذا الوقت الطيب، وما نقوم الا ما نرضيكم. احنا جده وعمامي شعب، عمامي واحد، انا وياهم واحد، وذول اولادك اثنينهم وبيك خير والدلل. وانا حسبالي اغرم جنانه، بس جنانه واقفين موقف، يعني اتصور ما مقصرين. هاي يمك الكلام بعد، وما يكون الا خاطركم طيب شعب. والله اني السادة على راسنا الكل، يعني تدري احنا السادة قادتنا، يعني احنا طفل السادة نخلي على راسنا، يعني احترامنا للسادة ابناء رسول الله، لان ما ان معاهم نسب ابو مازن ولا يهونون حجاجنا جميعا. اني اجلالا مازن واكراما لكم جميعا، اني ولل مثل ما قلنا احنا يضبطنا ظهر.